الرقم هو يقرر ايش قد تاكل. عندنا ثلاث جولات، سهل، متوسط وصعب. وطبعا نسيت اقول لكم انه خسران راح ياكل بصل كاملا، وكل جولة مكون من نقطتين. سهل مكون من ضرب واحد وضرب اثنين وضرب ثلاثة. ان شاء الله يجي في اول جولة اكلة ثقيلة، لان حرفيا جوعانين، مو؟ اي والله جوعانين. طبعا راح نغمض عيوننا ونسحب الاوراق حتى ما يصير اي تلاعب، مو؟ Yes. يلا غمض، واحد، اثنين، ثلاثة، اسحب. يلا افتح. في واحد، ضرب واحد، ضرب اثنين. نشوف شنو الأكلة اللي يجي، نشوف من يكمل أول، واللي يكمل أول ياخذ نقطة، واللي خسران راح ياكل بصل كاملا. شلون يجي أكلات؟ طبعا بس اجت صح؟ وشلون؟ هو اجت. ايه. ما عليك. واحد، اثنين، ثلاثة. طبعا اقنعة جاي ياكل ويانا، مبين كلش زين. Okay. فهمنا بعد ما يقدر. تمام حبيبي تمام. طبعا واحد اسود، صفر ابيض. طبعا بعد معالجة الاقنعة شوية صار مو حلو، ولكن ما كنا نقدر ناكل اصلا حتى اكل. طبعا ما نطول الفيديو، يلا في جولة الاولى نقطة ثانية، نشوف منو راح ياخذ. نفس الشيء نغمض عيوننا، غمض. غمضت. واحد، اثنين، ثلاثة، اسحب. حسبت؟ سحبت مو حسبت. Okay افتح. وفي ضرب ثلاثة، ضرب اثنين. اثنين. يا الله نشوف شنو راح يجي. ذب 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 ذب. طبعا هالمرة راح نخدم نفسنا. طبعا نسيت اقول انه نقدر نقول هذا، وفي هذا الجولة اني انسحب، وهذا الشيء مفيد في جولات القادمة. والسبب مثلا اني جال 3، مثلا محمد جالها 2، اقدر اقول انسحب، والسبب بطني يبقى فارغ ومحمد راح مو من البداية اكل بطيء حتى محمد يملأ بطنها. في جولات القادمة انا افوز، مو فقط بس سرعة، اكو في لعب ذكاء هم. يلا واحد، اثنين. جاهز؟ جاهز. واحد، اثنين، ثلاثة، ابدأ. خلي بطنك فارغ، ما ما صعب. صعب. طبعا انا راح اتوقف، هو مبين هو فاز، شلون ما اعرف، مو بس لازم نكمل هذا لان ما بقى شيء. طبعا هذا اسهل شيء كان. نشوف بالجولات، الجولة الثانية والثالثة هو المتوسط والصعب، شنو يجينا الله يعلم. طبعا ما دام ما بقى شيء، احنا اني مو هو، اني راح انظف وهم نسحب الاوراق. طبعا في الجولة الثانية ضرب 2 وضرب 4 وضرب 5 عندنا نفس الشيء. طبعا شوية ساعدنا، إيه، عافية. ساعدنا شوية. نفس الشيء نغمض عيوننا ونسحب، تمام؟ بس هالمرة نغير، أول مرة أنا انصح أسحب بعدين أنت، بس نغمض، ها. تمام؟ يلا أني سحبت. أو دقيقة، دقيقة. إيه، في. أحسن. يلا. يلا. أول مرة أني أسحب، سحبتها، أنت سحبت. يا الله، ضرب 4 ضرب 5، كلش زين. طبعا نسيت أقول نقطة للأبيض ونقطة للأسود صار، يعني تعادل. نشوف منو راح يتقدم، نشوف شنو أكله اللي يجي. طبعا هالمرة ويا التصفيق اجت، وشلون ما أسهل، ما أسهل، ما أسهل، ما لها داعي أصلا. طبعا هنا 4 وهنا 5 قطع، منو يفوز؟ او من يكمل الاول راح يفوز بالنقطة وراح يتقدم بالمسابقة. هو مو هنا المفاجأة، مفاجأة بالاخير انه لازم ياكل بصل، بصل حقيقة يعني كاملا. يلا نبدي، راح نبدي. يلا. يا الله، بسم الله، واحد، اثنين، ثلاثة، ابدأ. على كيفك، هذا سكر، سكر مو زين ترى، السكر مو زين. ايه عرف. طبعا ما اعرف ليش احس بنهاية هذا الفيديو راح نروح للمستشفى. انسحبت؟ كلش سهل كان، كلش سهل كان حرفيا، هم انسحب. وانا ما احب سكر هذا. ها؟ كنافه ما احب. يا الله، بعد ما يقدر يحكي اصلا، ما يقدر يحكي هذا. واني تقريبا اصلا ما بقى شيء يعني. لازم تكمل، كمل. شنو؟ كمل. يلا، ايوه لازم، مو هو كمل. إيه، صح. لازم، صح. لازم. دقيقة، okay، ليش اكمل اصلا؟ هو انسحب وباقي له هواي وانا قليل. لا، انا انت ما كان باقي وايد بس. ها؟ انا اكلت. مو يلا. انت. لا، يلا عيني، يلا. خلاص، انا هم ما اقدر. ها، تعادل. ها؟ يعني ما حد ما ياخذ، إيه. لا يا بلا. لا، ما في، لا، نفس الشيء. حاجة باقي نقص. يلا. من يفوز راح ياخذ نقطة. آه. لا، انا افوز راح اخذ نقطة، انت تفوز راح نكون تعادل. يلا، بس من مرة واحدة. إيه، مرة واحدة. من مرة واحدة. واحد، اثنين، ثلاثة. من مرة واحدة. ايش، صح. ايه. لا تاكل هواي سكر، مو زين عليك. ايه. واحد، اثنين، ثلاثة ونسوي. ايه. واحد، اثنين، ثلاثة. الاسود صار اثنين والابيض واحد. لا لا لا، يلا راح هم انظف وننتقل في الجولة الثانية، نقطة ثانية نقول. واخيرا طبعا بعد التنظيف هم رجعنا وياكم. طبعا هالمرة هم نسحب، ولكن هالمرة اقدر انطيكم فد spoiler، نقدر نقول هالمرة يجي فد اكلة مو كلش خفيفة ولكن دهون بها عالي، هيك اقول كربوهيدرات هم ولكن خفيفة مقارنة بهذولا. ولكن في جولة ثالثة حرفيا يكون شغلات شبه مستحيلة نقول. يلا بدون اي ما نطول فيديو عليكم هم نسحب. هالمرة انت اسحب اول. يلا. يا انا غمضت، يلا سحبت. دوقة بابا. okay. دوقة. ها. دوقة. يلا يلا، لا يلا. تلعب. لا. سوى غش، مو ضرب اثنين ضربة. لازم افوز هذا جو. هو اصلا اني اثنين وهذا واحد. okay، فكرة صافي. عرفت لو كان سحب هاي. لا لا. يمكن اول مرة كان سحبت هاي. ما يخالف، مهم هسه اني. بس سبحان الله. هالمرة شلون تجيب الاكلات؟ شلون؟ هالمرة انت تجيب الاكلات، شلون تجيب؟ سوي فد حركة. ايش نوقف؟ اسوي يجي. ها، هو يجي، يلا. اي نوقف فيك. اجت. مو قلت لك؟ اي والله اجت. مو قلت لك؟ هاي يجي. طريقته اسهل. يلا. يلا. نفس الشيء راح إيه. نبدي، راح نبدي. يا الله. طبعا ضرب اثنين ضرب حسين أربعة. قليل. اكو ها؟ واحد لك. صار وايد مو؟ لا، هذا لك. كاف، كاف. صار كبير مو؟ ما يخالف، عادي. يلا يلا، رجع هذا وهذا مالتك، نبدي. ليش؟ إيه، هو مالتك. إيه. واحد، اثنين، على كيفك، okay. إيه، على على كيفك. كيفي. واحد، ما اثنين، استعجل. ثلاثة، ابدأ. خسرت كأس العالم، شنو خسرت؟ طبعا صرت هذول هم اكل. طبعا صرت انا ايش قد صرت؟ ثلاثة. إيه. 3-1، يعني أو فريق الأسود، مو فريق، هو أنا وحدي. أسود صار 3 والأبيض صار 1. طبعا عندها فرصة إنه يفوز، وهو الجولة الثالثة كل ما تفوز يعني أكلة واحدة راح تاخذ نقطتين بدال نقطة واحدة، لأن حرفيا عدد مو طبيعي. طبعا حرفيا بعد أصلا ما أقدر أتنفس، لأن حرفيا وصل كل. وين وصل؟ حتى الراس وصل لحد الراس. okay، الجولة الثالثة راح يكون ضرب 3 ضرب 6 او هيك 6 وضرب 7. ليش ضرب 3؟ حتى يصير يعني مثل حماس او تحدي. okay، يلا ساعدنا شوي يا حبيبي، ساعد. صح. ساعد. انت ليش جاي؟ بس اريد اعرف انت ليش جاي. على مود اكل وياك. اها. إيه. هسه عرفت. okay. طبعا للتذكير، الاسود 3 والابيض 1، اذا يفوز راح يصير 3-3. طبعا هم نفس الشيء، نذبها احلى راح يصير. okay. غمض عيونك. يلا غمض، شيل واحد. شلت. شيل الثاني. لا، GG. يلا راح افوز، هو ما يقدر ياكل راح اصلا. تفوز. ما يقدر ياكل، انا متاكد. شنو اكل هالمره؟ شلون نجيبها؟ هالمرة انت قوم جيب. انت قوم ما جيب. يحتاج. انا اقوم، يلا. يلا. يلا، شلون؟ دقيقة، هالمرة احتيالي. هالمرة يجي اسوي ويجي، تمام؟ اجت. طبعا حرفيا ما بقى إلي حتى طاقة حتى اسوي فد شقة، ونعتذر عن هذا مو اوساخ، بقية الاكل، نقول بقايا الاكل. لان اكلنا هواي حرفيا. صح. يا الله. بسم بسم الله، يلا بدون، يلا 1 2 3. 3. ابدأ. ها؟ اكل واحد وانا انسحب. ليش؟ هيك اكل واحد انسحب. اقول لك هاي من ما اقدر. روح، ما يصير. طبعا هو ياكل، اني افهمكم ليش سويت ما اكلت 7 كرواسون. طبعا ما نقول اصلا اكلات، اسماء الاكلات وين؟ ليش ما نقول اسماء الاكلات؟ ها؟ ليش جاي مكاني؟ بس اريد اعرف ليش لي. نسيت اكلنا هواي على مود هاي. okay، كرواسون هذا حاضر. طبعا ليش اني ما اكلت؟ طبعا شيء اكيد هو راح يفوز، لان هو 3 اني 7، مستحيل، خصوصا يعني اكل اجى للراس، اكل واحد هو راح فاز وراح صرنا 3-3. الجولة النهائية، اخر جولة، منو راح يفوز؟ هو ياخذ اللعبة او ما ياخذ، بل ما ياكل بصل كاملا. يلا ننتقل للجولة الثانية. طبعا اخر جولة، واكل هو لحم بعجين. انا راح اقول لكم من هسه، واللي ياخذ نقطتين ما ياكل بصل حرفيا. صراحة انا ما احب بصل. انا من ما احب المشكلة. مشكلة اكل وصل يعني هنا هيجي ما نقدر. يلا من ما نطوره هواي ونكمل. يلا. يلا. 1 2 3 اسحب. يلا هذا هسه هذا 3. لا كنت ساحب 3. معلش. اريد هسه اقول لك شيء. والحاسب. يعني كل ما هذا نحضر. حظ شنو؟ كل ما نحضر. okay 6 7. يلا. نحضر. شلون هو يجي اصلا؟ اي يلا. نوقف. نوقف. طبعا اجى واخيرا اجى 7-6. طبعا راح منو يفوز؟ ما ياكل بصل حرفيا. تمام؟ 1 2 3 ابدأ. خلاص اني انسى. صبيت هي. هذا كم طيب. حرفيا اذا اكل هذا خلاص ما يصير شيء حلو. طبعا نوظف كل شيء وناكل بصل. طبعا فيديو لحد الان بس بقى اكل بصل. طبعا كان فيديو حلو، عاشت ايدك حبيبي. حياة طويلة. حبيبي، يلا نشوف. طبعا جبت مي، شيء اكيد شوي اشرب. يلا. استغفر الله. قط قطة قطة. لا، سريع. طبعا هذا اول فيديو كان لي بالتحديات. اذا عجبتكم فيديو لا تنسون تدعموني بال like وال subscribe. طبعا حرفيا محضر لكم فيديوهات اقوى واغرب من هذا. طبعا اذا تريدون نعدل بالفيديوهات شيء مثلا تقدرون تكتبون بالتعليقات، ان شاء الله احاول يعني اقرا كلها باذن الله وراح اعدلها ان شاء الله. طبعا اذا عجبتكم فيديو مثل ما قلت لا تنسون تدعموني بال like والاشتراك، وان شاء الله اشوفكم بالفيديو.